اخلط التين المجفف مع زيت الزيتون وضعه في هذا المكان في رمضان، سيجعلك كالحصان كل ليلة حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما. استعد شبابك، ولدينا بشرى سارة لك. إذا كنت تعاني من التهاب وتضخم البروستاتا، أو تعاني من الضعف أو العقم خصوصا عند الرجال، أو مرض السكري وأمراض القلب، أو التهاب وتشمع الكبد، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على أفضل وصفة صحية لعلاج كل هذه الأمراض. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون مع التين المجفف، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. ما هي فوائد التين المجفف مع زيت الزيتون في رمضان؟ وهل من الممكن لدمج هذين المكونين الغذائيين أن يزيد قيمتها الصحية؟ لقد أثبتت العديد من الدراسات أن تناول التين المجفف مع زيت الزيتون في شهر رمضان له العديد من الخصائص العلاجية. وفي هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية ستتعرف على حقيقة هذه الفوائد. أولا، يجب أن تعرف أن تناول مزيج زيت الزيتون مع التين المجفف في رمضان له فوائد فائقة القوة، فالتين يمتلك خصائص لا تضاهى، كذلك زيت الزيتون، فكيف إذا ما اجتمعا سويا؟ والتين والزيتون قد أقسم الله بهم في القرآن الكريم في قوله عز وجل: والتين والزيتون. وتوجد فوائد لا حصر لها عند مزج التين مع الزيتون، غير أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم حث على استخدام زيت الزيتون قائلا: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة، وهذا لفوائده فضلا عن حاجة الجسم له، لا سيما بعد يوم من الصيام. ويعتبر التين المجفف من أساسيات الأطعمة التي يحرص الصائمون على تناولها بين وجبتي الإفطار والسحور في شهر رمضان. بالإضافة لطعمه الرائع، فإن التين المجفف يقدم العديد من الفوائد الصحية للجسم والتي يحتاجها الصائمون، فهو يحتوي على العديد من المغذيات الرائعة والتي تشمل مستويات عالية من البروتين والكربوهيدرات والكالسيوم وفيتامين ه والبوتاسيوم والحديد والمغنيسيوم، كما أنه يحتوي على نسبة عالية من الألياف الغذائية المفيدة للجهاز الهضمي. كما يوفر التين المجفف كمية عالية من مضادات الأكسدة والمكونات المفيدة لتعزيز صحتك. قد تتساءل كيف سوف يحدث ذلك؟ وللإجابة على هذا السؤال سنطلب منك متابعة الفيديو حتى النهاية، فهذه المعلومات المقدمة لك على طبق من ذهب سوف تجعلك تتعرف على فوائد تناول زيت الزيتون مع التين المجفف في رمضان. أولا، علاج البروستاتا. يساعد تناول التين المجفف وزيت الزيتون في الوقاية من تضخم البروستاتا، ويعتبر علاجا لها، ويساهم في منع الإصابة بمرض سرطان البروستاتا لغناه بالعديد من الألياف الغذائية ومضادات الأكسدة التي تحد من خطر الإصابة بأمراض السرطان، حيث أنها تساعد على محاربة الجذور الحرة في الجسم. إليك طريقة إعداد التين المجفف مع زيت الزيتون في رمضان لعلاج البروستاتا. كل ما عليك فعله هو وضع 10 حبات من التين المجفف في وعاء، وقم بعد ذلك بغمر التين المجفف بزيت الزيتون، وأغلق الوعاء بإحكام واتركه مغلقا لفترة 24 ساعة، وبعد ذلك ابدأ بتناول حبة واحدة من التين المجفف مع زيت الزيتون، وذلك قبل وجبة الإفطار أو قبل وجبة السحور. ثانيا، علاج العقم. قد لا تعلم أنه يمكنك علاج العقم باستخدام التين المجفف وزيت الزيتون في رمضان، لأن كلا من هذان المكونان يعملان كمنشط طبيعي للجسم ويستخدمان منذ آلاف السنين، وذلك لاحتوائهما على العديد من العناصر الغذائية الهامة كالمعادن والفيتامينات. ويساعد تناول التين المجفف مع زيت الزيتون على زيادة هرمون التستوستيرون لدى الرجال لعدة أضعاف، فيعتبر تناول التين المجفف مع زيت الزيتون علاجا فعالا في حالات الضعف لدى الرجال. وكما أن تناول زيت الزيتون والتين المجفف بشكل منتظم ومستمر يساعد في تحسين عدد الحيوانات المنوية لدى الرجال، ويساعد أيضا في تحسين تدفق الأكسجين إلى جميع أعضاء الجسم، وهو ما يساعد في تكوين حيوانات منوية صحية. وكل ما عليك فعله لعلاج العقم بزيت الزيتون والتين المجفف هو تقطيع 30 حبة من التين المجفف إلى قطع صغيرة، وامزجهم مع 20 فص من الثوم، وضعهم في وعاء زجاجي، وقم بصب زيت الزيتون عليهم، واترك المزيج منقوعا لفترة 3 ساعات. وبعد
وبعد ذلك ابدأ بتناول ملعقة منه يوميا قبل وجبة الإفطار أو قبل السحور. ثالثا، علاج مرض السكري. قد تستغرب من قدرة التين المجفف وزيت الزيتون على ضبط مستويات السكر في الدم وخفض الكوليسترول وأيضا الوقاية من أمراض القلب، على الرغم من احتواء التين المجفف على نسبة من السكر، ولكن هذا الأمر صحيح بالفعل، فالتين غني بالألياف والبوتاسيوم المفيد في تنظيم السكر وخفض السكر في الدم. وعلى الرغم من احتواء التين المجفف على السكر، فهو يقلل مستوى السكر في الدم لمحتواه من الألياف الذي يحسن أداء الأنسولين، وبالتالي يقلل من مستوى السكر في الدم. وهذا بناء على دراسة طبية أجريت على مجموعة من مرضى السكري أثبتت انخفاض احتياجهم من جرعات دواء علاج السكري عند شربهم مستخلص من أوراق التين، الذي يزيد من حساسية الجسم للإنسولين التي تقل عند المصابين بمرض السكر. وإليكم طريقة تحضير التين المجفف مع زيت الزيتون لعلاج مرض السكر. قطع حوالي 3 حبات من التين المجفف وانقعهم في نصف لتر من الماء المغلي، وأضف إليهم 10 جرامات من أوراق الزيتون، واترك المزيج لفترة 20 دقيقة، ومن ثم قم بتصفية المزيج من أوراق الزيتون، وقم بوضع منقوع ماء أوراق الزيتون مع قطع التين المجفف في الخلاط الكهربائي، وامزج الخليط جيدا، وتناول كوبا منه يوميا قبل وجبة الإفطار في رمضان. رابعا، علاج الكبد. يعد تناول التين المجفف وزيت الزيتون في رمضان من أفضل الأكلات الصحية ذات تأثير إيجابي على الكبد، إذ وجدت دراسة صغيرة أجريت على 1000 شخص كانوا يعانون من مرض الكبد الدهني غير الكحولي أن تناول ملعقة صغيرة من مزيج زيت الزيتون والتين المجفف في رمضان قد حسن من إنزيمات الكبد، ومنع تراكم الدهون في الكبد، وحسن تدفق الدم في الكبد، وساعد في تحسين مستويات إنزيمات الكبد ولحماية كبدك بالتين المجفف وزيت الزيتون. كل ما عليك فعله هو لعلاج مرض الكبد بزيت الزيتون والتين المجفف في رمضان هو إحضار 5 حبات من التين المجفف وكوب من الحليب قليل الدسم وملعقة عسل نحل طبيعي، وقم بتقطيع التين المجفف إلى قطع صغيرة، وضعه في الخلاط الكهربائي مع صب كوب الحليب عليه، وأضف ملعقة عسل، وامزج الخليط جيدا في الخلاط الكهربائي، وبعد ذلك قم بتناول كوب واحد يوميا قبل وجبة الإفطار في رمضان، ويعمل ذلك على إيقاف فيروس سي في الكبد من التمدد إلى الخلايا السليمة. خامسا، تحسين الهضم ومنع الإمساك. يعتبر التين المجفف ملينا طبيعيا، حيث يساعد في عملية الهضم ويعالج الإمساك، ويساعد التين المجفف مع زيت الزيتون على تنشيط الأمعاء. يساهم تناول التين المجفف مع زيت الزيتون في تخفيف ألم القولون، ويساعد التين المجفف مع زيت الزيتون في علاج الانتفاخ. ويحتوي التين على فيتامينات الحديد والكالسيوم والمنغنيز وفيتامين ألف وبي 1 وبي 2 وفيتامين جيم المهمة لصحة الجهاز الهضمي. ويحتوي زيت الزيتون أيضا على خصائص تجعله ملين للأمعاء، ويمنع من احتباس البراز وتصلبه، ويساعد في التخلص من الإمساك، وينشط الحركة المعوية، ويعالج عسر الهضم، ويقلل من اضطرابات المعدة، ويؤخذ كملين للأمعاء، ويسهل خروج البراز المتصلب. وكل ما عليك فعله لعلاج الإمساك وتحسين الهضم بالتين المجفف مع زيت الزيتون هو أن تقوم بنقع 10 حبات من التين المجفف في نصف لتر من ماء دافئ لمدة ليلة كاملة، ومن ثم يخلط التين المجفف بالماء المنقوع في الخلاط، ويضاف إليه ملعقة زيت زيتون وملعقة عسل نحل، ويشرب منه فنجان صغير يوميا مرتين في رمضان، أي ينصح بتناوله في رمضان بعد وجبة الإفطار وقبل وجبة السحور. سادسا، تقوية العظام. يعمل تناول مزيج التين المجفف على تقوية العظام وعلاج آلام المفاصل لاحتواء التين على كمية جيدة من الكالسيوم، فهو يساعد في تخفيف آلام العظام وتقويتها، وزيت الزيتون يحمي من هشاشة العظام ويزيد من كثافتها. كل ما عليك فعله لتقوية العظام باستخدام التين المجفف وزيت الزيتون هو قم بإحضار 30 حبة من التين المجفف وانقعهم في نصف لتر من زيت الزيتون، وأضف إليهم 10 جرامات من جوز الطيب، وضعهم في وعاء محكم الغلق، واترك المزيج لفترة 3 ساعات، وقم بتناول حبة منه يوميا قبل وجبة السحور بساعتين. سابعا، تقوية المناعة. تناولك لخليط التين المجفف مع زيت الزيتون في رمضان سيمد الجسم بالعديد من العناصر الغذائية الهامة، وكما أن استخدام زيت الزيتون لطهي الطعام وتناول التين مع الأطعمة سوف يساهم في تقوية جهاز المناعة لديك ومد الجسم بالطاقة. ولتقوية المناعة في رمضان بزيت الزيتون والتين المجفف كل ما عليك فعله هو أن تقم بإحضار 5 حبات من التين المجفف و10 فصوص
فصوص من الثوم و3 حبات من القرنفل مع فنجان من زيت الزيتون وملعقة عسل نحل طبيعي. وقم بتقطيع التين المجفف وحشوه كل حبة بفصين من الثوم، ونضعهم في زجاجة ونصب عليهم فنجان زيت الزيتون حتى يغطي التين بالكامل، ونضف إليهم أعواد القرنفل، ومن ثم نغلق الزجاجة جيدا ونترك المزيج لمدة 24 ساعة. وبعد ذلك نبدأ في تناول حبات التين يوميا في رمضان قبل الفطور أو بعد وجبة السحور. سوف تساعدك هذه الوصفة في تقوية المناعة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.